طوبى لمثلك حافظ القرآن. السلام عليكم، أهلا بكم أخواتي، يا رب تكونوا بخير وأحسن حال. اليوم هنكمل سورة المرسلات، طبعا هناخدها لآخر السورة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المتقين في ظلال وعيون. إن حرف مشدد، المتقين، إن اللام هنا لام قمرية، والتاء مشددة ساكن متحرك، والقاف أقل نسبة من التفخيم، منقوش متقين، لا متقين. متقين في ظلال، تنوين بالكسر وبعدها الواو إدغام ناقص بغنة. وعيون وفواكه مما يشتهون. وفوا هنا الألف في ألف صغيرة مد طبيعي مقدار حركتين. مما هنا في حرف غنة مشدد وبعدها الألف مد طبيعي مقدار حركتين، وبعدين في همس يشتهون، وبعدين هنا في مد. المد ده اسمه مد عارض للسكون، يعني أنا عرضته للسكون. أول ما تشوفوا في الحرف اللي قبل الأخير حرف مد ووقفتي عليه هيبقى اسمه أنا عرضته للسكون، سكنت النون، فهنا اسمه مد عارض للسكون. يمد اتنين وخمسة وستة. فلو مدينا من أول ما بدأنا القراءة اتنين هنستمر اتنين للآخر، ما ينفعش نقول اتنين مرة ومرة نمد خمسة ومرة نمد، لا هي مرة واحدة بس بتستمري عليها. فاحنا عشان النفس وكده يبقى بس اتنين. وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. كلوا هنا في همس جراي النفس. واشربوا راء هنا مفخمة. هنيئا في مد هنا الياء وبعدها الهمزة، ياء ساكنة وقبلها مكسور يبقى مد هنا مد طبيعي، لكن عشان في بعدها همزة يبقى اسمه مد متصل 4 حركات. هنيئا الميم دي عشان اللي بعدها في حرف الباء يبقى اسمه إقلاب، غنة إقلاب. هنيئا بما هنا في مد طبيعي مقدار حركتين. غنة نون ساكنة وتاء غنة إخفاء. كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنا حرف غنة مشدد. كذلك الذال من الحروف اليساوية وبعدها ألف صغيرة مد طبيعي مقدار حركتين. نجئ في قلقلة عند الجيم. نجزي المحسنين. الحاء هنا نخلي بالنا اللي هي همس، هي فيها همس وفيها جريان الصوت كمان اللي هي الرخاوة. ويل يومئذ للمكذبين. طبعا أنا ما بشرحش الآية دي عشان اتكررت كتير. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. كلوا وتمتعوا قليلا تنوين وبعدها همزة يبقى إظهار. إنكم النون هنا حرف غنة مشدد. ميم وميم هنا في إدغام مثلين صغير غنة اللي هي أحكام ميم الساكنة. في قلقلة. مجرمون أنا سكنت الحرف وجاي الحرف اللي قبل الأخير مد، يبقى أنا مد اسمه مد عارض للسكون، أنا عرضته للسكون فيمد. احنا هنعمله 2، طالما بدأت 2 هنستمر 2. ويل يومئذ للمكذبين. وإذا قيل لهم اركعوا لا وإذا من الحروف اليساوية قيل لهم هنا الميم
مضموما، خلي بالنا مش لهم اركعوا، لا لهم الألف في النص دي ألف ساقطة، لما بتيجي في نص كلمة تبقى ساقطة، لما بتبتدئ في الابتداء هننطقها، لكن في نص الكلمة لا تنطق. لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي، الياء هنا في 2 مشدد يعني ساكن ومتحرك، المتحرك مكسور. فبأي حديث بعده يؤمنون. الياء هنا مشددة زي ما قلنا، اللي هي ساكن ومتحرك، بعدها حديث، هنا في إقلاب، الميم بعدها الباء اللي هي التنوين بالكسر وبعدين الباء، يبقى غنة إقلاب. بعدها بعده الهاء هنا مادة صلة صغرى مقدار حركتين، مد مقدار حركتين. يؤمنون، أنا سكنت الحرف الأخير، والحرف اللي قبل الأخير هو حرف مد، سواء كان واو أو ألف أو ياء، طالما أنا سكنته وقفته وجه حرف قبل الأخير حرف مد، أسميه مد عارض للسكون ويمد. زي ما قلت لكم احنا مثلا استخدمنا الاتنين، هيمد مثلا حركتين، يؤمنون. وبكده بكون انتهينا من شرح سورة المرسلات، ونلقاكم على خير بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيروا وكونوا قدوة للعالمين، أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، فاشكروا الله على نعمائه دنيا. طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن، أكمل طريق الخير واصعد سلما، يصدح شداك ببلغة وبيان، أسلك طريق الحق خلف محمد، واقتد حبيب الله في عثمان.